مرحبا بك، غير الخير، تفضل. خالي ولا غير عندي مشكل تاع l'armée، ويما دايما تقول لي بلي خويا البشير عنده المعارف، تعيش سي رجلين. إيه معلوم عندي معارف، انا شكون ما تعرفني؟ وش بك؟ ولا غير صحت فريهاني خالي. دوك ندير coup d'appel، بصح غدوه ان شاء الله ترى. والله غير بارك الله فيك يا اخي، سير خالي بشير. يا ودي عندي معرفة صحيحه تماك، وش بك؟ دير بالك بلاني فريت هذا déjà، غير تدخل تقول لهم البشير يجيبوا لك، تقعد تفطر منا، يا ودي خطاتك، وش بك؟ يا خلاص، غدوه ان شاء الله نروح نجوز فيزيتا. يا ودي خالك البشير عنده الكتاف، وش بك؟ هذوك راني خارج، عندي rendez-vous. مع ال maire؟ لا لا، مع ال PDG تاع سوناطراك يا اخي حبيبي. يا خلاص، بارك الله فيك خالي، والله ما ننسى خيرك. One day later. اسمع، انت عندك مرض؟ لا لا شيف، ما عندي حتى امر. ها والله يبارك، هذا شاف نسحكو، ها وندو هذا ابت. مقبول مقبول، ماركيه. بشير بشير. وشنو البشير هذا؟ البشير الابراهيمي؟ بشير خالي، بشير خالي. يا شكون بشير بلومي؟ شكون خالك هذا؟ اصبر اصبر شافه، راني فهمت وراه حاب المعرفة. يا وشوف بعتوا بشير هذا في دارهم ما يعرفوهش. راني نقول لك شوف، غير بدات rassembler من درك، يا والله غير عام الضو ما تشوفوش. راني نقول لك les pompes دوك تبدا دير في وضعية البطه. ديروا les abonnés، ديروا les abonnés، ديروا les abonnés.